قد عني، خلوني نتكلم لاني انا غايضني الحال ولازم نتكلم. مرحبتي خديجة، تفضل. كبسي يا اخوان، راهم معدلين عليا حملة. وعاوديها، افتخر انا وليد تبون، انا افتخر وليد تبون. لا لا، قول، إيه، قول افتخر. قول افتخر بتبونياهو، تبونياهو الصهيوني. يا الكلب يا النقش، على قاعد هنا في التيك توك، على ما تروح تحارب في غزة، قاعد معدل لي الشينيو في شعرك، هذاك شعرك هذاك، ها بهذاك الشعر غتحرر غزة، هذاك الشعر اللي حاط فوق راسك تحرر غزة. لعنة الله على امك، على ما تقطعوا الغاز على عمكم ماكرون، ها على ما تقطعوا الغاز على جورجينيا، ها اتكلم يا النقش وانت حاط لي خريه فوق راسك. افتح المايك الله يهرس امك من ظهره، نزل سروالك، نزل نقش. هيا descendez، ça y est خديتي صرفك، الله يهرس امك من ظهره. ها وينكم يا شواكر l'Afrique، ورانا قوة ضاربة ورانا حاكمين العالم. ها جيتي عندي اليوم، ها اليوم نربيكم، ها اليوم نربيكم احسن تربية. هي النقوشة اللي قاعدين نحن مع فلسطين ظالمة ومظلومة، وفي الآخر قاعدين تعدلوا في الجوالات، قاعدين تعدلوا في الجوالات هون يا الكلاب. راجل امك. Bonjour ولد تبونياهو، ça va غاية؟ ما شاء الله على الفور بالورد. يا ربي ربي، شوفوا الحقيقة اللي توجع. دقيقة قطعني، دقيقة نقلب على بيكم. وينكم يا ولاد تبونياهو، وينكم يا الصهاينة الكبار، وينكم يا اللي تمدوا الغاز لفرنسا وإيطاليا؟ وينكم؟ دقيقة هاجي عندي انت هون، هاجي يا ولاد تبونياهو، ارواحوا عندي. ايه عندي ال charge يا الاخوان، سامحوني ما نقد نحي لانه تليفوني راح يطفالي، استحملوني دقيقة. الله يمكم لا نربيكم بطريقتي، الله يمكم. اللي يقول راني مع فلسطين ظالمة ومظلومة، أول شيء لازم يقطع العلاقات مع هذه الدول. تكلم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كثير أتمنى لبس عليك. الحمد لله. قال لك هذاك فلسطيني، قال لك جالس في غزة ومكونيكطي، الله يمسخو. غزة والله ما عندك حتى فين توقف، توقف ما تقدر توقف، ما بالك تقعد في البيت. عندك الحس، إيه عندك الحس. شوفوا هذا من أنا؟ ايه تكلم هذا الياس ولا ماني عارفه. تكلم. السلام عليكم. وعليكم السلام. احتراماتي الكبيرة. مرحبتي. والله الا كنقدر فيك هادشي اللي كديريه. مشكورة، انا نقول الحقيقة، انا ما نحب. وكنت سمعتهم وعجبتني زعما ديك الطريقة اللي كتهضري بها، زعما طريقه مزيانه وطريقه ديال الوقت. انا نقول الحقيقة. المشكل اللي كيعجبني هو انك كنت سمعت داك الفيديو داك اللي كنت كتهضري فيه على la citerne. فوهران. اي فوهران. وما شنو قال لك؟ قال لك اودي نتوضا ما نتوضا، قلت له حتى نجيبوا لنا بعدا في la citerne نتوضا. هذه هي الحقيقة، هما ما يحبوا الحقيقة. قوية. تبارك الله تبارك الله. الحمد لله. الحين موضوعي هذا الصهيون، هذا تبونياهو. الحين من بعد نرجع لموضوع الصحراويين. اللي يتعذبوا في تيندوف، فهمت؟ انا لان هذا الظرف لازم نتكلموا على اخواننا في غزة ونساندوهم. على هذا راني نتكلم على هذا تبونياهو اللي مطبع مع هادو الدول اللي مساندين اسرائيل، ويجي عندي انا هون يطيح لي ويقول لي المروك المتصهينين، المروك المطبعين. هاي على ما تتكلموا على هذه الدول، على ما تقطعوا العلاقات، على ما تنحوا السفارات من عندهم. ها شوفوا هذا من طيب لاباس؟ الحمد لله. هذا من خينزو. ما شاء الله. زدت لا تعطي لقلبك يا تومان. نعطي لقلبك وقلبي وقلبك، ها قلبي وها قلبي. ولا قلبك انت، امال انا قلبي خاطي. وقتها تحرر الصحراء الغربية. قريب قريب ان شاء الله، قريب عن قريب ان شاء الله. ان شاء الله تحرر من اسبانيا، من اسبانيا. اسبانيا اصلا هي اللي حاكمتها درك. الله يبارك. ايوا اقعد في اسبانيا، كل فرماج وكل الشوكولاط. الله يحكمك الجن. الله يبارك. خليني نتكلم مع ولد عمي، ما هو دخلكم. الله يبارك، الله يبارك. ما عند وعلى ابراهيم الرخيص ما يروح لاسبانيا، على ما يروح اسبانيا مالهم مشى له الدواء ورجع. وقتها الدواء، وقتها الدواء في اي عام؟ في النوبة من خلقت الازمة مع بينكم انتم بين المروك واسبانيا. ودخل بال passeport الاصلي، دخل بال passeport الاصلي تاعه باسمه. دخل باسمه رئيس. تاخذ الكارطيه ولا لا من اسبانيا؟ ما الكارطيه تقبلها لا انت في المنطقة الله الداخل في المغرب. وانت وين تعيش الحين؟ وين تسكن؟ وين تعيش؟ انا الحمد لله راني في مخيمات العزة والكرامة. ما شاء الله. وعندك ال connexion الله يبارك. موجود ال connexion، الا بغيتي نعاونك منها موجودة. وفتح لنا الكاميرا، نعتنا المخيمات. ما نفتح لك لا كاميرا لا هم يحزنون. علاه وعلاه ما نفتحها الليل هذا ولا نفتحها وما ما كاين الضوء، ما كاين الضوء. مخيمات ما مثلا عنها ما هي عايزه. معروف المخيم، معروف معروف بالظلام الله يبارك، معروف معروف مخيم عزه وكرامة وناس عايشه الحمد لله ما خاصها شيء. الله يبارك، الله يبارك. على حقوقها كيف الشعوب مقهوره. ما شاء الله. اصلا رانا غنقعدوا في تيندوف ان شاء الله الى الابد، هذه ما عندك مشكل فيها. انت ما تيندوف ما تقدي تقعدي فيها ولا قد قعدتي فيها ولا ليش تقعدي فيها؟ رانا قاعدين فيها ما شاء الله، الصحراويين عايشين ما شاء الله احسن عيشه. مانك بعد منهم حاشا، انت ماكم الشعب اللي قاعدهم فيه. لا لا انا الحين في اسبانيا، انا خلاص انا وفات اخباري من هذه اسبانيا وفي المغرب. الحمد لله. ان شاء الله ان شاء الله كي نعدل الكواغطي نروح للمغرب ان شاء الله. المخيمات ما تعرفين وقتها تحرر الصحراء الغربية، وقتها عن قريب ان شاء الله. وما قال مولانا في كتابه وما ضاع حق وراه مطالب. هذا ان شاء الله، ان شاء الله ودار يتحقق باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله الدور يتحقق باذن الله وقدرته. يتحقق في التيك توك. في التيك توك ان شاء الله يتحقق. ما هو في التيك توك، ما هو في التيك توك، ما هو في التيك توك. هذه قضية باينة في العالم والعالم وفي الواتساب ما شاء الله راكم معدلين جروبات في الواتساب زينين تحاربوا بهم. الناس كاملة راه يتكلم عليها وقضية متحدة. حق خاين. قعد في التيك توك ناضل، قعد في التيك توك. ما عندي ما نقعد ما نقعد ما نقعد ما نقعد. حبيتي وريدات، حبيتي وريدات. ما عندي حتى وريدات. بغيتي وريدات نبعثولك، ما عندي مشكل. تلعب بها الجزائريين تقولي لهم انا راني. اسمعني اسمعني، عطيتك اكثر من وقتك. بلع يا مخينزو، بلع يا مخينزو يا المسترزق، شبعان فرماج في اسبانيا وطالع عندي هون تخرط عليا ولا كيفاه؟ اسمع، نعرف زين المخيمات، الانترنت ما هو خالق في المخيم. لن تطلع عندي هون واكثر شيء تطلع عندي هون بالليل. روح ترقد، روح ترقد. اهلنا الحين راهم راقدين في المخيم، ما يقدوا يشوفوا حتى من يدهم يفرقوها بين رجليهم. تجي تقول لي انت راني في المخيم، نعلت والله على بيك. ومرحبتي عدنان. شي مواسي لاباس؟ الحمد لله ما شاء الله. قد حلم في live ثاني. قد يا روح يا روح، قاعدين يخرطوا الخرايط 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 حياتهم كلهم يخرطوا 50 سنة. انا حابين نشوف هاد تبونياهو اللي ما شاء الله مطبع مع هاد الدول الزين الله يبارك، ويجي يتكلم نحن مع فلسطين ظالمه ومظلومه. هذه اللي خليني نجاوب. انا غنجيب لك الحين حمار غينيك لك جمجمه جدك اللي قاعدة في المتحف، وخصوصا النقش، وخصوصا النقش والعطي هذاك تبون وبوتفليقه. صاي انا عدلت ليه الرقية الشرعية خلاص. تمنى وسمعت القارب والصوت الجديد عندك اللي دار يتعاود. فيهم. عندك مشكل في الصوت، قطع عني، عندك مشكل في الصوت. شحالك يا مليكة؟ صدق السلام عليكم. والله ما غلطتي عمي انت اللي تبردي رحمتك يا والله. عدنان وني بيك يحفظك الشر. شحالك؟ شفتي هادو الله يبارك مع من مطبعين ولا لا؟ شفتي ماكرون كي راه يبوس في هذاك الحائط الاسرائيلي. دابا وانا راهم حاقريني في ودابا الا حاقرينك وانا مالي، روح الامم المتحدة روح تعطي. اكو شفتي يخبط راسه مع الحيط. في اسرائيل، في اسرائيل. يا بد. وعمك تبون راه يستقبلوا ويقول ليه مرحبا وسهلا، والجزائريات يبوسوا ليه يديه يقولوا ليه فيزا ماكرون فيزا ماكرون. الله يبارك. والله نفضحوا الحمد لله. والله يا مام مازال نفضحهم. يا سمود. اللي يقعدوا ليه. تي. ما عندك مشكل. الله يطيبك شرك شوية. انا اللي خليني نتكلم معاه تبونياهو وقبيلته، ها تبونياهو الصهيوني اللي يقتل في فلسطين. راه خاصنا غدايتو من كان ترولو قريناتو بي قريناتو شوية، خاصهم ينضفروا بي من البارح ما ظفر قريناتو. ان شاء الله. تكلم هذا ساريو. اش كانت ومنا؟ كاين تبونياهو وقبيلته، مرحبا وسهلا. الله يحفظك، الله لا شفتي الجنة ان شاء الله. لا لا. على انت شايفها، انت ضامن روحك شايف الجنة. اسمع انت يا قلعك دريجه، يا قلعك دريجه انت يا يا اللي اسمعني. شارين عراض خلي ما تطيحي له، ما طيح ما نطيحوا له، خليه يتكلم باحترام، ما عندك مشكل، ما عنده مشكل. ما يا ملكة مالو عنده سوارة الجنة، خليه يقول لي حب يتكلم. يا المغربية شكون تكلم معاه؟ طيرك في الشفيق. تكلم باحترام ولا قد، تكلم باحترام ولا قد. هو راه هي اللي تسب صمتي هي شغل. يا صاي ما تسب، يتكلم. قلتي لي انت في تندوف تمنى. لا الحمد لله انا في اسبانيا، في اسبانيا الحمد لله. هو المخيمات ذكرينا شي من مخيمات الدل والمهانة كيفاه؟ نذكر لك، شوف اسمعني، نذكر لك ولاية الداخلة ولا ها ولا مخيم الرابوني. ايوا الرابوني كان بينهم مع الداخلة. اسمع يا اسمع، هي لا تذكر لك البلاصة اللي كانت تخرى فيها، والبليده اللي كانت بالت فيها، والبليده اللي كانوا حاولوا يختصروها. هذا هما كنت انت اللي ما كنتش. وانت راه 500 راه جالس تصنت لك. واسمعني نقول لك يا محايل. وقلبي الصامده وراي 500 واحد تصنت لك. وازمدي وقتها تحرر الصحراء الغربية وقتها. قولي لي غير انت كم بين الرابوني والداخل انت. جاوبني على وقتها غتحرر الصحراء الغربية. يعني انت ماك صحراوي. واش انت راك اسمع. لا حول ولا قوة الا بالله. لا يتحرر بالمتراج اللي لا تقول لك تمنى لا يتحرر الصحراء. ها؟ وانت من العلايات، انت محسوب على العلايات قاعد في فرنسا. ها؟ على ما تروح انت ثاني تحارب الدرون، على ما تروح تحارب، على قاعد في فرنسا. راه شوف راني نعرف الموقع تاعك، انت الحين عايش في فرنسا. عايش في فرنسا، كاع ما كنتش انا فرنسا شنبت. لا حول، لا تكذبوا، علاه تكذبوا؟ راه رانا في عهد التكنولوجيا، راه عندنا كلنا نعرفوا الموقع ونعرفوا كلش. علاه تكذب، علاه تكذب؟ تكنولوجيا وانت كنت تقولي عنك هنا في المخيم، درك قعدتي تقول لنا في اسبانيا. اسمعني، انا نقول لك من المخيمات والحمد لله راني هربت مني كنت صغيرة الحمد لله، وراني عايشه مرتاحة في اسبانيا. وانت راك عايش بفرنسا ومخلي اهلك يتحاربوا ويغتصبوهم العسكر. وشوفي انتم اللي يخلي مرات عمو يغتصبوهم العسكر. انا راه عايش في شارع بكره عيون، تعرفي العيون. ها؟ انت منين؟ نتحداك تفتح الكاميرا وتنعت لنا العيون، نتحداك تفتح الكاميرا. تبعت وجهك بيلي. شنو هو؟ ما هو مهم، افتح الكاميرا. وراه وجهك انت مهم، نعتيني انت وجهك. لا نعت لك انا وراكي. وراكك يا طيرك مخنزهم، انا كاع مخسولك عنهم. اسمعني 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 يا مخنزونه، ما تجي تغير لي موضوعي. روح تعطي، روح تعطي، روح تعطي الكلب، روح قاعد في فرنسا كل فرماج وبلع. انا موضوعي هذا تبونياهو النقش، هذا اللي حاط يده مع هادو الصهاينة وما يقد يتكلم معاهم ويقول انه شواكر l'Afrique. منين يا المسلمين؟ انتم منين؟ انتم كاع باش ما تقوموا قيمة واحدة تجوا تتكلموا على المخيمات وعلى الصحراء المغربية وسبتة ومليليه، وخرصوا الناس كتموت، خرصوا الناس تموت في غزة يا والله. طالعين لي راه كي العناد كي الشيخات. تكلم يا ولد تبونياهو، تفضل. ماما واش راكي؟ الحمد لله غاية. واش راك تشتي عمك بوتين؟ تشتيه؟ ما نشتي حتى واحد، انا نشتي الشهادة. سبحان الله، كنت نسمعكم في لايفات تقولوا عمي بوتين راجل ونحبوه. سبحان الله، سبحان مغير الاحوال. والله غير jamais قلت انا، سبحان الله. انا كنت كل يوم نسمعكم تقولوا بوتين ما شاء الله، بوتين شويكور، بوتين. نلعب بيهم يا توما، نلعب بيهم. يا امريكا يا امريكا، اني راح كامريكا. اني راح كامريكا. خليني نتكلم. شوف بوتين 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 بوتين، الين عقب بوتين سبحان الله مشى قال لهم الاجتماع في المغرب، في المملكة المغربية. قالوا اسمو الصين الصين الصين، قامت الصين تجري عدلت مشاريع في الصحراء. ركبت في الطيارة وقالت للطيط يا مات اسمع اخذ ربع. لا والله نقول لك شيء، قدام عمي تبون زينين وين يروح ما شاء الله المغرب هي اللي تستافد والله. وقام عمي تبون يجري يجري والصين تجري تجري في العكس. انا حبيتك تكلم لي على هذا التطبيع. شفتي ماماك فرنسا وين؟ شفتي ماماك فرنسا وينها؟ هاهي وينها؟ شفتي ماماك فرنسا راه تبوت في الحيط، راه تبوس في الحيط اللي في اسرائيل. شفتيها؟ شفتي شنو حاطه فرنسا؟ شفتي شنو ماماك فرنسا اش حاطه فرنسا؟ شفتيها ولا ما شفتيها؟ شفتيها. وعلى قاعدة وين؟ على عايش في فرنسا؟ على عايش في فرنسا؟ انتم انا خلينا نهضروا شوية. لا جاوبني على عايش في فرنسا، على عايش في فرنسا، على عايش في فرنسا، جاوبني علاه. انت عايش في فرنسا علاه؟ انا في المانيا، انا في المانيا. اسمع شوف الله يبارك. بحال المانيا بحال فرنسا، تميت الزميت. شوف والله انا نعرفها فيها، انا نعرفها واسعة اللي جايبول فيها ما شاء الله ويدي الغاز. واسعة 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 واسعة. نعطيكم سؤال برك، سؤال بسيط كتبه لتحت. انا ما يمد لي البرك هذا ولا شنو؟ خليني نجاوبه. انا ولد تبونياهو ما يقول لي نسقسيك برك، ممنوع عندي، ممنوع. انا ما تسالوني، انا ما تسالوني يا ولد تبونياهو. خلي نسقسيك يا تومنا برك خلي سقسيني برك. 50 سنة وحنا سقسيق. والله برك. شوفوا هذا من هو تكلم. السلام عليكم تومنا. وعليكم السلام. مرحبا. عليكم السلام. كبسوا. قال لك هذا الجزائر كبيرة علي، يقول لي الجزائر 62، يقول لي انا زايد في 61. ما عندك مشكل، احترموا ليا ولا تبونياهو، احترموا معلم، راهم يمدوا لنا حنا الدراهم بوليزاريو 50 سنة. شوف يا اخي المغرب، شوف حديقة كازابلانكا عين السبع اقدم من الجزائر، حديقة الحيوانات اللي كاينه في عين السبع. دقيقة نسمعوا هذا من تكلم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شالوم شالوم. كيف دايرة الاخت؟ ça va شوية ان شاء الله. زيدي شالوم شالوم. ما تطيح ولد تبونياهو ما تطيح، عيب استحي. انا صحراوي احترمني. والله. انا عجوزه ولازم تحترمني. افتح المايك، افتح المايك يا ولد تبون ياهو، افتح. ويا ولدي تاع يقول له انه كيف نوم مرقوا صادقة عطينا لي تراي ما يخسرها. هذه هي. افتح المايك، راني بعثت لك invitation. افتح المايك، هاي افتح المايك وتكلم باحترام يا ولد تبون ياهو. مرحبا مرحبا يا لاله، مرحبا يا سيدي. السلام عليكم. شالوم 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 شالوم. زيديها في روحك ولا زيدي. ما طيح ما طيح ما طيح ما طيح. راه تبوني ياهو راه يسمع فيك، تبوني ياهو راه يسمع فيك. خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك اخت. تفضل. انا ثاني حاجة تكون عندي انا ولدي تبون ياهو. حاجة تيا سهروا، تيا سهروا إخرائيلية، تيا سهروا إخرائيلية. وانت تبون يا تبون يا. أنا je suis fier أختي، je suis algérien fier. Oh fier، oui fier. بالله. Oh là là. شوفي. Oh my God. النهاية تاعكم راهي قريبة. Oh my.